بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجم البيضاء. دوك دقيقة برك يطلعوا ونعطيكم les modèles يدخلوا اليوم solde تاع بنات ب100,000. ياسا ابدا دير جرب او في quatre couleurs. هات لي حبة حبة. ها داليبي 16. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. المهم غدوة ان شاء الله الخميس le 21 ديسمبر يكونوا les modèles هادو كاين في الحانوت. طلعوا شوية برك. محمد دير لي ضوء blanc ما يبانش. اسمع اللي رجع ليا محمد عايشك اللي رجعوا انا اللي حطيته ليا. او كاين زوج خارجين وزوج مش خارجين. حطهم الثاني تاع هذوك شنو؟ Nous fait normalement six couleurs. أو deux couleurs normalement ستة تاع. كاين زوج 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 كلش. شوفهم في الباب. هيا بسم الله نبداو ب les modèles هادو من 30 ل 35. هذا جاي عالي jour cavalière. دير 100 هادو اللي نعتهم كل 100,000 تاع الولاد الصغار. هاكا جاي فيه هكذا. فيه ثاني noir تاعو différence لهنا. هاي جاية شغل كاريات وهذه جاية هكا. لهنا شغل يتبدل les couleurs تاعها. هاكا جاي. هذا ثاني من 30 ل 35 100,000. فيه الباج هكذا la fermeture على الجنب، وفيها هكذا في الكوتشي. هذا ثاني 100,000. كاين هكذا ثاني من 30 ل 35 فيه الباج وكاين noir تاعو وب la fermeture هذا هكذا، وفيه الميال هكذا. وكاين هكذا ثاني هذا فيه غير الباج. كاين هذا فيه beige بال rose ثاني من 30 ل 35. فيه noir بال rose 100,000 هذو اكل. فيه noir بال noir وفيه ال beige بال beige. كاينه noir mat وكاينه beige mat ثاني. هادو كل من 30 ل 35 100,000. كاين هكذا ثاني في النايس 100,000 من 30 ل 35. فيه هكذا وفيه ال noir وفيه ال beige ب la semelle noire. وكاين النايس هذه ثاني 100,000 من 30 ل 35. كاين هذه الباج ثاني هكذا، هذه فيها غير الباج برك من 30 ل 35 100,000. كاين هكذا نايس ثاني من 30 ل 35 100. كاين هكذا في ال noir من 30 ل 35. كاينه Barbie beige بال rose من 30 ل 35 100,000. وكاينه Barbie noir بال rose من 30 ل 35 100,000. كاين هكذا ثاني من 24 ل 29 ثاني 100,000 من 24 ل 29. هذا فيها noir بال surnoir و noir بال sur rose. هذا فيه la quantité. هذا الموديل كاين هكذا ثاني 100,000 من 24 ل 29. كاين هكذا ثاني من 24 ل 29. كاين هكذا من 24 ل 29، وفيه ال rose هذا ثاني من 24 ل 29، وفيه ال miel ثاني 24 ل 29. كاين هذا من 20 لل 23 ثاني 100,000. هاكا جاي فيه هكذا ال rose، فيه البيج هكذا، وفيه ال noir، وفيه ال blanc. المهم هذا هو الموديل الوحيد برك اللي فيه من 20 ل 23، الباقي كل 24، 29، 30، 35. هكذا نعاود لكم هكذا خفيف برك، هادو اكل 100,000. ها المهم غدوه ان شاء الله الصباح السلعة هذه متوفرة في الحانوت، parce que المرة اللي فاتت جاو جماعة بزاف شغل شافوا ال live retard. كاين هادو تاع la femme، هادو les soldes كاين تاع la femme تاع 150 من 37 ل 40 فيها هكذا هكذا. كاين هذا ثاني 150، وكاين les motifs اللي ما حطيتهمش. ال Air Jordan هذا 195 من 36 ل 39، فيه يجيو كل noir تبدا غير النايك برك، فيه واحد 5 ولا 6 couleurs. هاو هكذا. وكاين بشماق هذا babouche l'orthopédique، هذا هو طبي، من 38 ل 42، فيه هكذا بيج وفيه noir وفيه beige clair. هذا 50,000، هذا فيه حتى les pointures الكبار هكذا. السلام عليكم، صباح الخير.